السلام يا خويتي. نط واحد الصبحية جاني واحد الخاطر على واحد الحاجة تشهيت، ما نقولش راه ايام هادي وهي تدور ليا في راسي. من تشهي شي طبق اوه كي كيجيك على مزينات، ونط ليها الحبيبة، كفط ليه ونط ليه مع الحيمه راس ومع شوية الحيمات ومع شوية قديديكات والبرمق. وفاش فكركم؟ لا الحبيبة ديالي ماشي في الكسكسو، يا درت البلبوله يا الحبيبة، وشديت واحد الطوماطيش تاهي حيت ليها نص قشرة وخليت فيها نصها، ودرت اختي بزريعتها، والبصله تاهي قطعتها كما كتشوفي، ها قطعيها كما بغيتي تقطعيها الحبيبة ديالي، ماشي بالشرط الترقي، لا الحبيبة خليها غليظة. ايوا قطعت ديك البصيله تبعتها بشوية بشوية، واتي راه تشهيت هاد البلبوله شحال هادي ولا الايام هادي، مع دخل البرد وسخن الحال وباقي البرد ما جاش، قلت نديرها هنايا ماني اخوتي ونتسنى تيجي البرد، والبرد راه محال جاي، ها راني ندير انا بما جا البرد. ايوا الحبيبة ديالي بعد ما صافي درت البصله ودرت مطيشه ودرت داكشي اللي قسم لها ديال الحيمات، وكاع كتبغي لحمه راس، انا كانت عندي واحد نصيص ديال حيمه راس، واحد القرقوبه ديال هذا كنت خازناها ديما ديما. المراة الفحله خزني وشمي ولمي، ونهار اللي تحتاجي راه تجبديها يا خويتي. درت اختي 2 معالق صغار ديال الابزار، وجوج معالق صغار ديال سكينجبير، وجوج معالق صغار ديال الخرقوم عرق، هادو كنتبعهم لا كاع في الكسكس ولا في هذا، ديما كنديرها ضويمه ديال زعفران، شوية الملح وزويته يا الحبيبة ديالي. ما تنسايش ليا الزينة ديالي سمينه، هي واحد المعلقة كبيرة ديال سمينه تكون ممسوحة الحبيبة ديالي. درت اختي الماء ورديت اختي برمتي فوق البوطه، الوالدة مسكينه نقات ديال الخضاير، زادتني تا من الدنجال زادتو ليا، ايوا نقاتها ليا. انا بديت نقلي اختي في هذوك الحيمات، مرة نقلبهم، مرة نعاودهم لهاد الجهة تتقلاو ليا مزيان، ضروري قليهم باش تعطوك ديك البنه ديال دوك الحيمات اللي دايرة. صافي راه تيشتي المريق تبارك الله، لحمه راس كتعطي واحد الختوريه لديك المرقه كتجي بنينه ولذيذه. درت المويها صافي بعد ما تقلات ليا، درت المويها والخضره ها هي مغسلتها مزيان، مطيشه راني كانت عندي اختي مطحونه في ال congélateur جبتها غناخذ منها. جينا اختي البلبوله، قلت للوالد تجيب لي نص كيلو البلبوله، ها حنا بثلاثة، ولدي راه مقلب على غداة. ايوا شديت ديك البلبوله غسلتها غسله، اوي درت عليها الماء تغسلتها وداك النشا ديالها غسلتها فركتها مزيان، درت ليها اختي المويحه، ايوا سرت اخوتي ندير فيها تحيدت ليها ديك الماء، صفيها من الماء تماما، ما تخليش فيها الحبيبة ديالي هذاك الماء. بعد ما غسلتيها هكا مزيان عاودتها تاني مرة اخرى غسلتها تاني بالماء صافي وخليتها راه غتنشف تماما، غادي داك الماء اللي غسلتها 2 مرات صافي ونشفتها، سقطرتها من الماء زعما حيت من الماء وخليتها صافي. رجعت اختي لبرمتي، ايوا تبارك الله تشتيني متوله، البلبوله راه مدايره، الخضرة حتى هي محطوطة على حقها وطريقه صافي. رجعت للبرمه لقيتها تبارك الله طلعت فيها الغالية، رميت اختي الفوته، رميت اختي خضايرتي الفوته خيزو كل، وخليت واحد البطيطه حلوة والقريعه وداكشي حتى الاخير. جيت رجعت اختي للبلبوله لقيتها تبارك الله شربت ديك المية ما بقاتش فيها، ايوا عمرت اختي في الكسكاس هاك نص كيلو. تيتشهي الحاجة ما ديريش اختي الكثرة، ديري اختي عشويه وكوليها على حقها وطريقه، لا ما كثرتي راه غتحيري، ما غاداش ما غيجيكش حتى زوين وما يجيكش بنينه، والله الا نص كيلو جاتو صافي. بعد ما خليتها فارت صافي غنعاودوها، رجعت لبرمتي مرة كنطل عليها نشوفها صافي واش هي ياسر طيب داكشي ولا لا. صافي رجعت اختي الكسكاسي حيدتو اختي درتو في القصيريه باش نعاود ديك البلبوله تبارك الله راه شتيها هذا غادي نحيدها بالمغيرف. ايوا تصلعن بيا الحبيبة ديالتي جنة مويها عرشيشه مع تبارك الله غاسلاها بالماء وشاربه الماء، ديري عرشيشه وفكي اختي عا بالمغيرف هكاي ما ديريش حتى يديك. ايوا تبارك الله مسهلة عليك الحبيبة، رانا مسهلة على ما بغيتيش تسهلي على راسك، عنوضي اختي الكوزينة وديريها، ها ديريها في الايام اللي تكوني خوتي عندك ال moral طالع وبغيتي ديري شي طاقة ايجابية، ديري اختي هاد البلبوله وبركي وكولي وتكاي تمغطي الحبيبة ديالي وتصنتي لعظامك وخلي الايام تمشي والايام تجي وضحكي وفروشي على راسك اختي، ما كيعاقداها تفكي عليك الحبيبة، تي راه ربي ميسر عليك، راه عادتي اللي عاقده على راسك. ايوا بعد الحبيبة ديالي نرجع لك اخوتي الاكلة، راني ما سمحي لي مرة كنعطيك اختي هكايا باش نفاجئها عليك الحبيبة ديالي. رجعنا اختي للبرمه لقينا تبارك الله صافي، درت البطيطه، درت القريعه، درت الدنيجيلات، ايوا خليتها يا الحبيبة ديالي طيب في امان الله وحفظه. صافي خليناها. ايوا البليبيله حتى هي تبارك الله عاودناها درناها تفور المرة الثانية. هاكاك. ايوا خليناها تفور. العناصر اللي غنضيف في الاخير راه هي هذه. بعد ما فارت صافي بقات لي غنزيد شوية الماء. انا كنزيد الماء بشوية بشوية باش ما كيشتي الروا في الاخر، حيت لا شاط ليا غتجي كلشي باسل. ضفت يا الحبيبة ديالي شوية الماء، ضفت اختي مطيشه مطحونه، خديت مطيشه مطحونه كانت عندي في ال congélateur، ضفت اختي ربطه ديال القزبر، واحد الفليفله حارة، وقريعه حتى هي كانت عندي في الثلاجة حتى هي استنفعت بها، ودرت واحد شوية مطيشه cerise. كتبقى ديك المطيشه كتعطي واحد البنه ولذة بالنسبة لهاد المريقه هذه. صافي درت الماء الكافي اللي غادي يطيب ليا فيها هادشي، ما عمرتش اختي البرمة، خليتها شوية وخليتها ورجعت يا الحبيبة ديالي تسبنت، شت الملوحه وشت الحروره، لقيتها تبارك الله هي هذيك، ما نزيدها حتى حاجة مع القديديكات مالحين، قلت صافي هي هذيك. ايوا رجعت اختي البلبوله ديالي، حيدت اختي من الكسيكي، زدنا فيها مليحة. ايوا صافي وجبنا المغيرف ودرنا عليها اختي واحد الرشيشه ديال الماء. انا راه كنرش على رشيشات ما كنرش بزاف، ونفكوها اختي بالمغيرف. هي تبارك الله ساهله شي هاد البلبوله، اسهل حاجة ممكن دير تبارك الله، كتجي على مزيناتها ومع الكعلم زوينات. عادي اختي وغمضي عويناتك وديريها، عا ما تكثريش ليها الماء، عا ملي تبغي تعاوديها عا رشيشات هكا. صافي ملي كتشوفيها تفكت لك وتحلت لك صافي حبسي، بقاي ديها في المغرف جيبيها هكايا باش المريقه ديالتك ملي تبغي تسقيها تشرب لك المريقه. يا ودي راه جات الزويته البلدية، oui oui كتشوفي على بناتها على مزيناتها. سكتي غندير زيته بلديه مال بويا راه الشهر هذا صافي قال لي عاطيني يطرو في الشهر، انا قربت نسالي صافي، وقلت بقى شايط شايط هاري نديرو اختي في البلبوله. كتروحي اختي بزويته بلديه يا الحليله، ومني كتفوريها ديك البنه اللي عاطيه في الدار يعلم الزينات يا خويتي، تشهيها تاكليها هكايا بلا ما ديري لها حتى حاجة. ايوا سير حيدي عليا منها هذا، الواحد كله عاد وصولو كله عندو تاويلو، حيدي عليا نديرها بالزيت العادي كمان على حالتنا زويته بلديه الحبيبة ديالي. ايوا عمرنا اختي الكسيكيس وخليناها فارت في امان الله وحفظه. ايوا صافي بعد ما فارت وصافي وصل الوقت الغدا، قالت لي جويميله سكي، قلت لها واخا الوالدة، عاك فيت لاختي الكسكاس على فمو دغيا ديك الساعة، ها انت راه فكيتو عشويه ما تبرديهاش، عاد ديك الوقت اللي ديري الكسكاس غتبداي تروي، ما تخليش يبرد، حيت لا برد كيجي نافر، عرفتي نافر، هي كيجي الماء معزول واحد شوية ملي كتبداي تاكلي كيجي بحال الماء معزول لك لتحت. دابا فهمتيني، راني فهمتك بالتفاصيل والتمام والكمال. صافي رويت ديك البليبيله بشوية عليا بشوية، ونقاد الجنيبات الوسايطه عا بشوية، وداك الشي شوية ومتيول ومقاد، والله الا كلينا تبارك الله وشاط الخير والخيورات. راه عامل القليل ديري الكثيرة الحبيبة، راه ماشي بالشرط على ما كثرتي تعودي حيره فيه. ايوا حطيت اختي خضايرتي، حطيت اختي الحيماتي على حقهم وطريقهم. ايوا تبارك الله والخضيره تبعتها بشوية بشوية كي جيت كزينه ها ديريها. ايوا صافي جمعه راه هي هادي، ولكن لا بغيتي ديريها حتى الجمعة الجاية ولا ديري اختي وسط السيمانة، راه على مزينات. انا راه وليت دابا لا تشهيت الحاجة بحال هكا بليبيله ولا باداز ولا داكشي ندير اختي وسط السيمانة. ونهار الكسكسو راه هو نهار الجمعة، بحال عندي عيد تبارك الله وصلى على النبي. والله يسهل عليكم والله يوفقكم، وما تبقايش الحبيبة ديالي تخافي من هادشي، زعمي وديري ووقفي لك اختي في الكوزينة. راه الكوزينة راه كتقولش لك راه كتحيد الضيم وتحيد الاكتئاب، ها هي ما تصعبيش على راسك اختي الشقة، ديما رخفي على راسك عا بشوية بشوية عليك وتقولي داكشي وما تكثريش، قلي داكشي عا شوية باش دغيا تساليه. ايوا صلى على النبي، قصيرتي ها هي على حقها وطريقه، ما شهيتها لك يا الحبيبة وسمحي لي يا المحمه، والله اختي لا سمحي لي وما دراش مني قلة الصواب، والله العظيم لا كناخذوا من عندكم الذنوب، والله العظيم كاع المحمات كناخذوا من عندهم الذنوب، سمحوا لينا وسمحوا لينا وسمحوا لينا. ايوا تبارك الله قصيريتي على حقها وطريقه، هي اللي شاطت هي داك شوية اللي في كويسرينا. ايوا كي جاتكم قصيريتي الزينة، الله يزين ايامك ومرحبا والف مرحبا، والله العظيم ما شهيتها لك يا الحبيبة، كنت تشوفي بنتها ولدتها وتعليكتها، والله تبارك الله جات على مزيناتها. سيري يا الحبيبة خليت لك الراحة وراحة البال، وما تنسيش لي اختي شي commentaire فحالك زوين، وما تنسيش لي القليبات ديالك، و partager مع الحباب والصحاب واللي معز عليك الزينة ديالي. وتبارك الله وصلى على النبي عليك، وشكرا شكرا شكرا بزاف على الدعم ديالك وعلى كل شيء. بالصحة والراحة.